الناس مع تحواس و les vacances وشيماء لاتية مع ال projet تاعها اللي الى يومنا هذا مازال ما كملوش. فريال، الحلقة الثانية من سلسلة تجهيزات مشروعي المنتظر. دراهم اللي خرجت على la prestation تاع soin visage غير ربي اللي يعلم بها، ومستحيل ما نديرش معاكم unboxing time. صراحة انا حوايج نحب نشريهم من العلمه parce que ال prix تاعهم راح يكون raisonnable par rapport للحوانت اللي يبيعوا لهنا في عنابه، وعندي انسان واحد اللي نكوموندي من عنده كلش وشتو يجيب لي اي حاجة نحوس عليها بال prix raisonnable. هنا بدا جندي الخفاء، ربي يخليه لي دائما معايا في كتافي. للافه هذه اللي مستحيل كون نقعد منها لا عام ما نعرفش نركبها، صراحة نركبها لي في même pas ربع ساعه، ما شاء الله على بابا. جبتها من عند فارس bien sûr، 750، لقيتها ailleurs ب1,2 مليون، 1,3 مليون. الناس المهتمة دوك نخلي لكم les renseignements تاعو parce que انسان يستاهل صراحه. وهنا بديت نيتوايو وننظف هذوكم les étagères parce que vraiment كانت مغبره الحالة. حدث ادراك انه ال vlog هذا عنده فايت الشهر ونص. اليوم يكتب لي ربي ندير لكم la voix off نحطه لكم، اني vrai حشمانه منكم. وهنا بديت نركب في la vaposeuse، كيف كيف جبتها من عند فارس. شوفوا اي حاجة قاعدين نشوفوا راني كومونديتها من عند فارس parce que ديما يجيب لي الحاجة بال prix العزيز. صراحة اني مخلصة بدراهمي قسما بالله، بصح انسان يستاهل. يعني دوك نخلي لكم معلوماته للناس اللي راهي حابة تكوموندي من عند. ساعة معاها وانا قاعدة ندي ونجيب، المهم ركبتها وشوفوا كيفاه ال résultat final. كملنا مع الحوايج اللي يدي واليد، درك نجيو les appareils. اولهم عندكم هذا le masque LED اللي vraiment magnifique، وجبت la haute fréquence تانيت باش نعقم وجه حناناتي. وهذه اللي معظم الناس حاطينها تاع تجاعيد، mais هي هذه تحفز الكولاجين فقط. يعني المعلومة اللي راكم عندكم راهي غالطه. قولوا لي شريناها وما درت والو، bien sûr ما ديري لكم والو parce que ما تعرفوش تستعملوها. هذه لتحفيز الكولاجين برك. وحطيت les produits تاعي bien sûr تاع l'importation مع les sérums، وهادو ما les éponges الصغار اللي كل وحده عندها زوج تاعها. نظافة اول شيء اللي تخليك دائما سمعتك مليحة عند الناس. و les gants bien sûr اللي عندنا كامل. وهادو les deux produits يديروا 900 الف تاع مارودار. نبارطاجي معاكم les produits هكا باش يعرفوا الناس باللي الحاجة اللي عزيزه للناس العزيز اللي هما حنانات، و bien sûr les Charlotte. وهكا نكونوا كملنا la prestation تاع nettoyage de peau. جات اقبال كبير ما شاء الله من عند جميع الناس. معلومه، nettoyage de peau عندي ما راهوش غير حصة تنظيف للبشره، هو حصة علاج نفسي، parce que ملي تدخلوا وانتم تسمعوا في هذه الموسيقى الاسترخائيه مع nettoyage de peau حتى ترقدوا. هذه راهم يخلصوا عليها الناس بالملايين، تجي ديرها عندي انا ب 400 الف، imaginez برك. والله كيما يدخلوا جهم في حاله يخرجوا جهم يبري، ما شاء الله تبارك الله عليا. بنات، بالنسبة la localisation تاع الصالون، شفتوا لي هذا ال rond-point تاع الحطاب، هذه اسهل طريق اللي تقدروا تجيو بها. عندكم ال rond-point هذا تاع الحطاب، تجيو معاه كيما مشيت انا حتى تلقاو ال route هذاك وين يبيعوا القماشات. تدوروا مع ال route هذاك تاع القماشات حتى تلقاو الدورة الاولى à gauche، نتوما تدوروا معاه. هذه الدورة اللي درت عليها انا دركا الاولى à gauche. زيدوا تمشيو شوية تلقاو يديكم la droite كاينه دوره وين هذا اسلام كيدز، تزيدوا تدوروا معاها à droite وتبقاو تمشيو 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 حتى تلقاو هذا ال repère تاعكم هذاك شوي ولا خياط الرجال هذا. اني في ال bloc هذا deuxième étage.